نهار تحل الحساب تاع حمزه مونبيبي انا كنت من الاوائل اللي عرفت القصه ديال حمزه مونبيبي. اول وحده نشرت الحساب ديال السناب ديال حمزه مونبيبي هي الاخت ديال دنيا باطمه، وممكن الشرطه العلميه ترجع السناب ديالها وتعرف اول وحده درت هذاك الحساب اللي ما كانوا كيعرفوش المغاربه نهائيا. ما يمكنش واحد الحساب دار وحنا ما كنعرفوش، واللي دار ليه الاشهار هي اخت دنيا باطمه. هما ومن بعد عاد بداو يطوروا الناس وحدين في التحرير. دنيا باطمه والاخت ديالها حيت هما اول وحدين اعلنوا على الحساب. بزاف الناس يقولوا سكينه كلامهم مظلومه نهائيا. سكينه كلامهم عندها يد ورجل وعين وفم وكل شيء. كان الهدف ديالها الشهره وكانت تقدر دير اي حاجه على قبل الشهره. وقلنا هذا الحساب هذا راه ماشي هما كانوا دايرينه فقط لتشويه الناس، انما دايرينه حتى لاستغلال الناس. استغلوا الناس عندهم ماركات من بينهم انا استغليت، وما غاديش نذكر الاسم ديالي ولا احتفاظ على نفسي، ما باغاش مشاكل، ولكن كانوا كيستغلوا الناس وتيبتزوا الناس باموال باش يقدروا يديروا لهم الاشهار هما ولا مشات حتى شي حد حمزه مونبيبي. فالشرطه العلميه راه بامكانهم يرجعوا السناب. راه هي بدات السناب ديال اخت دنيا باطمه وغيبقاو السكرين. انا كنت كنقلب على السكرين حيت انا سكرينيتو عند اخت دنيا باطمه باش فيه الراي العام. مع الاسف لقيت في التليفون ديالي ما بقاش، ما عرفتش كيفاش نقدر نجبد هذاك السكرين، حيت هذاك السكرين هي الوحيده كانت سلطانه بيومين من مورا شوات الحساب ديالها كتبكي. دار لها جواد قنانه، دار حساب واحد اخر وشهر جواد قنانه وقالت له شكون اللي دار حساب حمزه مونبيبي ما كيعرفوش المغاربه وعرفتوه نتوما نزل عليكم من السما. ما يمكنش. الاشهار دارته الاخت ديال دنيا باطمه اقسم بجلال الله وراس الام ديالي اللي ما كاينش معزيه فيها في الدنيا الا الاخت ديال دنيا باطمه هي اللي حطات قالت لهم بغيتو تعرفوا الحقيقه ديال سلطانه ضيفوا الحساب تاع حمزه مونبيبي. اقسم بجلال الله وديني حرام عليا هاد الكلمه تنقول لكم صادقه. انا ما هدفي لا نضرب دنيا باطمه ولا نضرب الاخت ديالها، هادشي ما بغيناش حتى شي حد، ولكن اقسم بجلال الله ان الاخت ديال دنيا باطمه هي اللي حطت الحساب، والحساب ما كان كيعرفو حتى واحد. كيفاش الحساب ما تعرفوش حتى حد وعرفتوه نتوما؟ ما يمكنش. انا كنقول لك اللي حط الحساب يعني سلطانه كتبكي اليوم كتقول الحساب ديالي مشى ليا داك الشويه اللي كانوا كيحطوا لها في حسابها الاصلي اللي كانوا داو ليها ودارت حساب جديد. هذاك النهار بكات في سلطانه وراه غتلقاو لي فيديو في اليوتيوب ثاني يوم كتنزل الاخت ديال دنيا باطمه حساب حمزه مونبيبي، وانا ما عند اخت دنيا باطمه دخلت لهذاك الحساب من عند اختها ماشي من عند شي حد واحد اخر. وسكينه كلامو كانت كتعرف سلطانه حيت هي كانت تبيع حوايج غير تصار، والسلطانه هي اللي وراتها للناس وتوصل. انا كنت ندير معاها معارض وكنت نعرفها على ارض الواقع وكنت ناخذ لي سناب ديالها. وكنا واحد النهار بالحرف قلت لها سكينه خلي عليك سلطانه ويلي انت ما عارفه والو. سافو دير هما هذاك الشيء دايرينو عن قصد وكانوا كيتلذذوا بعذاب الناس. من احنا حتى نعاتبوا عباد الله. تكون سلطانه كيف ما بغات تكون، اقسم لك بالله الا سلطانه انسانه هبيله وظريفه بزاف، انسانه نيه كتهضر بواحد العفويه اللي ماشي كيفاش كنقولوا كتحسب الهضره ديالها، وهي ديك الهضره اللي ما كتحسبش هي اللي كينوضوا الناس كيبداو يهاجموها فيها. احنا ما سوقناش السلطانه تكون كيف ما بغات تكون. بداو اللعبه مع سلطانه عجبتهم اللعبه الحساب ولا كيخوف الناس. انا تصور متابعه دخلت عندي الانستغرام وسولتني على منتوج، ومني قلت لها واحد الثمن قالت لي انتم ما سركم غير حساب حمزه مونبيبي. احنا كمواطنين ولا ما عنديش الحق ندير منتوج نبيعو على الانستغرام، خصني ندير السعر اللي بغا حمزه مونبيبي نبيع به انا. اقسم لك بايات الرحمن الا كانت توقف عليا الشطوند ديالي وكتهز لي برودوي بدون يعني استشاره مني وكديرو انا ما تنبغيش نهضر معها، تنقول انا غنهضر غنقول لها شي حاجه غنتناقش انا وياها يقدر غدا ولا بعدا يضربوني في التجاره ديالي لانهم ولا عندهم سهل كل شيء يديروا. ثاني حاجه بغيت نقولها تيك توك اللي هي سنه اللي كانت صاحب دنيا باطمه كانت هي وحتى هي خص الامن الوطني يحقق معها. كانت هي في كتمشي سلطانه دير الاشهار بينهم واحد السيده في كازا عندها شوب ديالها كتبيع الحوايج دارتها سلطانه الاشهار ودخلوا عليها وهددوها. ملي بغيتو دنيا باطمه دير لكم الاشهار هي فيك شوب. هما عصابه ماشي واحد ماشي جوج ماشي ثلاثه، ولكن الراس المدبر دنيا باطمه. الناس غيقولوا لا وهذا وغيدافعوا عليها، ترى نتوما ما عارفين حتى حاجه. السيده راه ضغط لواحد الدرجه ما يعني شد دواسه على الناس في الدوله. داكشي علاش هي كتباها وكتخرج تخرج عينيها كتقول راه ما يمكنش طيحي لا طيح غنجر معايا ناس وحدين اخرين. راه عصابه، راه
الناس راه هي كتخربق تيقولوا لا راه عصابه. اقسم بالله راه انا كنت كنقولها فاش كنشوف داكشي تنقول غدا ولا بعدا نمشي يجيبونا بوليزاريو يدخلوا لينا البلاد، غدا ولا بعدا يجيب لنا شي عدو يضرب لينا البلاد. راه هادشي ما بقى. واش الصناع اللي كيضرب 13 مليون ديال المتابعين والناس ولات كتامن بالهضره اللي كيقول، واش الصناع ما غاديش يقسم البلاد على 10؟ كانوا كيديروا سهرات وداكشي كله كان فابور، كيمشيو صحاب لي ريستورون، صحاب لوطيلات، صحاب الجلالب، صحاب الحوايج، كانوا عايشين فابور كاملين. وسكينه كلامو كانت هي شي هذيك السيده كون زادت واحد شويه الا جات مافيا ديال الطاليان تقول لها تخدمي معايا ما عندهاش مشكل، اهم شيء يعني توصل للاهداف والاحلام ديالها فقط. انا كنت تعاطفت معها ولكن ملي كنت نعرف بزاف ديال الحوايج كديرهم، فلي بغيت نقول للناس ان هذه راه عصابه، والرأس المدبر خط الدنيا باطمه والدنيا باطمه وعايشه عياش. وسكينه كلامو غادو كانوا الخدام ديالو. عندنا الساكن اللي كيمشيو حدايا كيقولوا لا ما كانش كيحل الحساب، كان كيحل الحساب وراه كان كيدوز من حدايا. عندنا الساكن كان كيدوز من حدايا، ودوك اللي تحطوا ملي كيشاف حساب حمزه مومبيبي وفي نفس الدقيقه وفي نفس سميتو راه كان ديما كيدوز لواحد البلاصه اللي انا ما بغيتش نسمي بزاف د الحوايج. فكنتمنى من الفرقه الوطنيه الا كانوا كيشوفوا هذا اللايف انهم يرجعوا السناب ديال اخت الدنيا بطمه، وهو اللي غيوصل الحقيقه. كيفاش انت نشرتي واحد السناب وانت واحد فينا ما كيعرفو، انت اللي عرفتينا به، منين جاك منين نزل عليك من السناب، انت اللي متخياه. وسكينه كلامو كاين واحد لا فيديو غنصيفطو ليك كتقول لهم دخلوا لحساب حمزه مومبيبي بالتاريخ اللي هي نزلتو فيه. هما اللي داروا الحساب بغض النظر على انهم شهروه، هما داروا الحساب. هما شوف غير واحد الحاجه، الدنيا بطمه خصها شكون اللي كان خدام في المغرب؟ ترى صحاب المهرجانات كانوا كيتهددوا من دوك اللي مخدمه دنيا باطمه، هي كترجع للور وكتقيم حاشاكم على هذه الكلمه واستسمح الكلاب ديالها باش يجدوا لها الساعه ديالها. كيمشيو لصاحب المهرجان الفلاني جيب فلانه ولا نديروا لك جيب فلانه، السيده طغات بزاف داكشي. فين عمرها كانت تغني في المغرب الصيف كامل، هي كانت الاعراس كدوزهم في الخليج. فاللي بغيت نقول للناس ما تبقاوش تدافعوا على واحد الانسانه اللي غتخرج تكون في بلاصه دوك الناس يتشوفوا. حنا ما سوقناش فيهم يكونوا فاسدات يكونوا نقيات، هذاكشي كيبقى راجع ليهم هما بينهم وبين الله. حنا ماشي بشر احنا ماشي الله باش نحاسبوهم، حنا غير بشر، احنا مخطئين. الحساب ديال العجوز ذاك النهار دار اللايف الخاله ديال دنيا باطمه وبنتها كتغوت، بنت دنيا باطمه كتغوت. علاش هذاك الحساب بالضبط الفرقه الوطنيه هذاك اللايف تنشر؟ علاش ما مشاوش حققوا فيه؟ غادي يخرجوا ضواسه وغادي يخرجوا، كيفاش غيخرجوا ضواسه؟ من عندي واش الفرقه الوطنيه على قد رفدات الارهابيين وكيفتخروا بين الدول بوحدين اخرين وكيطالبوا الفرقه الوطنيه المغربيه تحل معاهم خويا في الدول ديالهم؟ حنا غنعجزوا على هاد العصابه هادو، حيت فعلا راه عصابه. انا كنقولها وكنسطر عليها بالحضر. ودنيا باطمه راه مشات غنات الانفصالي في الطليان، وهادشي كيعرفوا الناس كاملين كيف انفصالي وكيبغي وكيهدد المغرب وكان بيدخل الدبابات المغرب وكيدير بزاف د الحوايج باش يخرب المغرب، ومشيتي انت غنيتي ليه وتجي تقول لي علينا حنا انفصاليين؟ حنا ماشي انفصاليين، حنا الملك حنا كنساء. الا قلنا غدا نوضو نحاربوا من اجل البلد غدا نوضو نحاربوا من اجل البلد. كيفاش خصتي شتينا حنا انفصاليين؟ عمرك شتينا كنسبوا ملك البلاد ديالنا ولا كان انتما هما انفصاليين؟ كاين شبابات المغرب وكيدير بزاف ديال الحوايج خايبين المغرب وهما كلهم حاقدين. وانا شوف انا كنت فان ديال دنيا باطمه، الناس كنت كنضرب نشارجي ونصوت ليها حيت بقيتي فاش تقصر في الاستوديو دو زيد كتجي سكينه كلامو احتقار. يعني تصور انت حاط لي برودوي ديالك وكيجي واحد كيهزهم بدون لا ريال لا جوج، وانا دوك لي برودوي راه كنتابع عليهم وكتجي تديهم هكذا كعيني في وانا ما نقدرش نهضر، لان غدا ولا بعدو غنتحط وانا خدامه على عائلتي وخدامه على راسي. راه هادشي راه ماشي ساهل، راه ماشي شي حاجه عاديه. راه ما جاش الرأي العام وناض ضد دنيا باطمه حيت هي الراس المدبر، بغاو ولا كرهوا شتي تخرج براءه راه هي الراس المدبر. وحنا الا خرجت براءه غنعرفوا باللي بلادنا ما فيهاش القانون، ولو الحمد لله لحد الان راه القانون دير خدمته. الناس اللي كيقول لا راه الكفاله تدين، احنا ولاد القانون. اشنو هي اقفال الحدود؟ يعني انت ما خصكش تخرج من البلاد لانك متهم، ماشي غير تابعينك لانك مشكوك فيك، لا ماشي مشكوك فيك انت متهم. فهادشي اللي بغيت نقول، وكنتمنى من الناس انهم ما يبقاوش يدافعوا على انسانه كتخسر السمعه تاع البلد. واش حنا الملك ديالنا كيرفع بينا فين ما مشى
وكيحاول عندها واحد الكره السيده. انا كتجيني داكشي ماشي غير عادي، سيده ماشي عندها طبيعي. الكره لدرجه انها خباله على عينها. واش انت باقا عندك الوجه باش كتخرجي عند الناس وديري لي سناب وتبتزي الناس؟ لا، اعتذرت. عرفتي لو اعتذرت وقالت لهم انا مخطئه، انا بغيت نعرف غير الانتوراج اللي هي داير بها واش كيتصفق لها. ما فهمتش واش عائله كلها مكلخه، واش عائله كلها ديما يقول لها لا لا راكي كتغلطي. شتي يقولوا غدا يقولوا راه هذيك السيده راه ما دايراش ما عارفين ديرها، يعني غادي تكون شي يد خفيه هي اللي سدلت عليها باش نكونوا واضحين. يعني لا الدوله بعدو خرجوها راه غنعرفوا باللي كاين شي راس كبير حتى هو دخل في المعمعة حقا، راه طلعت براءه. ما كايناش براءه. شتي ديك المكالمه اللي دارت ما بين سميرة الدودي وما بين سلطانه، ترى حتى وحده فيهم ما خرجتها. باش نزيد نقول للناس، السيده اللي عيطت لسلطانه عيطت لها اكسبريس، هما اللي مخرجين المكالمه. شوف هادشي غادي يوضح للناس كاملين ان شاء الله باذن الله، لان راه حنا ماشي اغبياء. لا شوف انا نقول لك سير دوك بجوجات لا سميرة الدودي ولا سلطانه بجوج بهم ظريفات. انا نقول لك صراحه بجوج بهم بنات الشعب ظريفات، بلات يعني ماشي شي وحدين مسمومات ولا حقودات غدا ولا بعدا تلقاهم كيضحكوا. غير هما كيفاش خرجت ديك المكالمه، هذيك راه محقا تخاف والاخرى محقا تخاف وكل واحد كيدافع على نفسه. ماشي باش يتعاطف معاهم الشعب، لا لا لا، هما هدفهم شنو؟ باش يدوروا كيف كنقولوا التفصيل للجهه الاخرى، باش هما يبرد عليهم الطرح، ما يبقاوش الناس حاطين عليهم. المغاربه ماشي مكلخين، راه اذكى شعب، والنساء المغربيات ما شاء الله عليهم راه هازين الرايه البلاد. ما تيتسناوش وحده تهز الميكرو هي اللي تهز لنا رايه البلاد، راه هزوها العلماء وهزوها العباقره. اما وحده كتغني راه كلشي كيغني. كنزوق حنا ما كنكروش هادشي، غير بغيت زعما اللي بغيت نوصل هذوك الناس اللي تيقولوا لا الدنيا باطله، ماشي شي حاجه موقفه على الحكام ديال البلاد ديال بزاف ديال البلدان. المراهقين هما اللي كيبداو الله يخرجك منها. راه كنشوف التعاليق اللي تيبداو يكتبوا ليها لا نتوما ما تتحملوهاش، لا حسد، لا هادي داروا لها كذا، شي حد دار لها كذا، حد ما دار عليها. هادشي هي دارتو بيديها هي واختها، حتى شي حد ما جا دار لهم داكشي. الراس مدبر دنيا باطمه، عيشه عياش وابتسام باطمه. فباش يقولوا لنا سيمو بالبشير، سيمو بالبشير راه مشى تدخل المغرب راه ما غيلقاو عنده حتى حاجه، غيلقاو غير كان هو من معاهم في سميتو. راه ماشي سيمو بالبشير هو سيمو بالبشير ما بان حتى داز عام على الحساب، عاد بان في المغرب اللي قال لهم شي حاجه يبداو يقولوا الناس راه داكشي كيخربقوا به حتى التحقيق ديال الفرقه الوطنيه، حيت هذه قضيه راي عام. بنادم يخلي الارباح الله يسمع على كل حد، حيت راه الا مشات تخرج واش خرج شي محضر هنا غادي يفقدوا المصداقيه ديالهم، والشعب غادي يمل وغادي تولي واحد الفتنه اللي ما بقاو نعرفوا الظالم من المظلوم. فركزوا على واحد الحاجه، يخليو حتى القضاء يقول الكلمه ديالو، لان القضاء راه ما يمكنش يسكت على هذا الشيء، حيت راه الا مشات دازت هذه القضيه راه تولي. شوف الا دازت هذه القضيه ديال دنيا باطمه عاد كتعرض الله، لان كيشوف وحده خرجت منها كتزغبه من العجين ودارت بزاف ديال المصائب، راه كلشي غادي ينوض يلتجئ لهذا الشيء، يولي الابتزاز شي حاجه عاديه. قلت لك حنا الناس عاديين في السوشيال ميديا وكندخلوا الناس يسبونا وما كنجاوبوهمش. نزيدك واحد الحاجه، دنيا باطمه سبات الاخت ديالي وعطاتها بلوك، يعني راه راه ماشي غير مفبرك. اختي علقت على التصويره ديالها بطريقه مؤدبه، ونصيفط لك حتى التعليق ديال اختي. رب العباد هو اللي خلق هذا الكون. واش كلشي الناس كتبغي الله؟ واش كلشي الناس كتعبد الله؟ لا. فما بالك حنا بشر غيبغيونا الناس كاملين؟ راه ما يمكنش يبغيونا الناس كاملين. وملي جينا حنا مقابلين الناس اللي ما كيبغيوناش راه غنبقاو في بلاصتنا ولا غنوصلوا لهادشي اللي وصلت ليه الدنيا باطمه. يعني خديجه كلهم متبعين القضيه ديالها وكيمثلونا حنا بها هي.